هناك فئة من الناس يوم تجيهم كحة فيتم يعاني معاناة لدرجة الكحة ما تخف عنده بسهولة، وتقريبا تتحول إلى حساسية. نحن دائما نسمع هذه العبارة أن الكحة تتحول إلى حساسية. الكحة لا تتحول إلى حساسية، وإنما يعتمد الأمر على طبيعة الأجسام اللي تكون أكثر تحسسا من غيرها. فعندما يصاب الجسم بالاحتقان والكحة الشديدة يصبح أضعف مناعيا، فتظهر أعراض الحساسية الصدرية اللي يعاني منها الشخص من الأصل. وأعراضها هي تكون صعوبة في التنفس، وإحمرار العين، صفير وألم في الصدر خلال التنفس، صعوبة في الكلام من كثر تكرار الكحة. هذه كلها أعراض الكحة، والعلاج بسيط بإذن الله. تأخذ ملعقة صغيرة من الكركم وملعقة من الزعتر وتخلطها ويا العسل في ماء حار، وتشرب هذا الخليط 3 مرات في اليوم لمدة 4 أيام، وعسى الله ينفع بكم هذا المقطع.